لكن الفكرة هون عم نعمل البروبلème 13 page 132 partie B. Détermine l'expression de l'aire de chacun des rectangles. لكن l'expression de l'aire d'un rectangle. L'aire d'un rectangle égale longueur fois largeur. هيدي l'expression تبعت longueur, هيدي l'expression تبعت largeur. Donc l'aire égale longueur هي x2 moins 4x sur x2 plus 4x plus 4 fois 2x plus 4 sur x au carré. لكن برجع وبعيد بهيدي الافكار اكسبرسيون فراكسيونير، بس يجيني سيره الاكسبرسيون فراكسيونير اجباري بده يكون فاكتوريزي فوق فاكتوريزي تحت، اجباري على طول هيك. هلا هون اعطيني اياهم اكس او كاري، يعني ما في فاكتوريزي، هيدي البارتي ديفلوبي انا بحولها للفاكتوريزي. لكن x2 moins 4x في عندي فاكتور كومون اللي هو الاكس x moins 4 fois 2x plus 4 كمان في عندي فاكتور كومون 2 فاكتور x plus 2 تحت x au carré plus 4x plus 4 هيدا a2 plus 2ab plus b2 يعني a plus b au carré fois x au carré. هيدي سوري x 3 نقلها غلط انا، هيدي x 3 x au carré moins 4. انتبهوا كتير منيح، انا نقلتها غلط، x 3 x exposant 3 moins 4x، ما قريتها صح. لكن شو صار عندي هون انا؟ صار عندي كمان x au carré، كمان بدي اعملها فاكتوريزي، هيدي a2 moins b2 a moins b a plus b. هلا هيدي ال2 بكتبها بالاول وبحط ال x plus 2 حد منها sur x plus 2 au carré fois x au carré. x plus 2 x plus 2 x plus 2 au carré، وهون x plus 2 au carré بيروحوا مع بعض، لكن x plus 2 fois x plus 2 x plus 2 au carré، وهون في x plus 2 au carré بيروحوا كلهم مع بعض، لكن في تنتين فوق وفي تنتين تحت بيروحوا مع بعض. هون في x، هون في x au carré بتروح الكاري. شو بيفضل من الاكسبرسيون كلها سوا؟ l'air égale 2 facteur x moins 2 sur x. لكن بيبقى من الاكسبرسيون كلها سوا هي ذاتها هيدي الفكره. هلا البروبليم كمان نفس الحديث، بروبليم 17. بروبليم 17 الباج 132 كمان. بارتي A. هيدا ريكتونغ، هون كاتب 4x بلس 2، هون كاتب 3x، في عندي واحد جوا بالنص 2x بx. هيدا اورانج وهون الشقفة فيرت. Exprime à l'aide de x. Exprime à l'aide de x l'aire de la partie verte. وين البارتي verte؟ هيدي البارتي verte. شو بده؟ l'aire de la partie verte. l'aire de la partie verte. البارتي verte شو هي؟ هي الريكتانجل الكبير ناقص الريكتانجل الصغير، هي هاي الشقفة اللي هون بس. هيدي الشقفة ما إلها شكل، ما إلها فورمول، بس شو هي؟ هي اللير للريكتانجل الكبير ناقص اللير للريكتانجل الصغير. لكن برجع بعيد، البارتي فيرت هاي الشقفة اللي لونها بلو، بس هي عبارة كان من الأساس ريكتانجل كبير كله لونه فيرت، حط بقلبه ريكتانجل صغير لونه أورانج. تقدر جيب شو فضل مساحة من الفير معناتها اللير دو لا بارتي فيرت. شو بعملها؟ لير للريكتانجل الكبير يعني جراند ريكتانجل موان لير للبيتي ريكتانجل. لكن تجيب اللير للبارتي فير هو اللير للريكتانجل الكبير ناقص اللير للريكتانجل الصغير، لكن اللير للجراند ريكتانجل حسميه جي ريكتانجل ايجال لونجور فوا لارجور. مين اللونجور للجراند ريكتانجل؟ ليكا 3x فوا مين اللارجور؟
4x بلس 2. تمام؟ ما في داعي اضربهم بالاول، خلينا نشوف شو لازم اعمل. لير للبتيت ريكتونغل سميتها بي ريكتونغل، كمان لونجور فوا لارجور. لكن لمجرد انه ريكتونغل لونجور فوا لارجور. شو في عندي؟ x او 2x فوا x. لكن لير للجراند ريكتونغل 3x 4x moins plus 2. لير للبتيت ريكتونغل هي 2x فوا x، يعني بتطلع 2x او كاري. هون شو بتطلع عندي؟ 3x فوا 4x 12x au carré. 3x fois 2 plus 6x. L'air verte, la partie verte, l'air le grand rectangle moins l'air le petit rectangle. Yani 12x2 plus 6x moins 2x2 égale 10x au carré plus 6x. تمام؟ لكن البارتي بي والسي دوفوار. البارتي بي والسي دوفوار. طبعا بدنا ننتبه على الصورة، فيها نقطة صغيرة البارتي بي لازم نكون ننتبه لها للونجور اللي لقاله. فيها شغلة، فيها نقطة صغيرة المفروض كنتوا تنتبهوا لها. هلا بس تشوفوها. المهم البي والسي هن الدوفوار.